السلام عليكم. هذا les financiers بالحامض. عندنا صابلي 125 غرام ديال الزبده، 125 غرام ديال السكر glacé، بيضه، معلقه ديال روح الحامض، قبيصه معلقه صغيرة ديال روح الحامض، وقبيصه ديال الملحة والطحين حسب الخليط. كلكم تبارك الله كتعرفوا العجينة ديال الصابلي، كتصلح بين جوج ميكات وكتقطع بدوائر وكتدخل الطيب. الكريمة عندنا 125 غرام ديال عصير الحامض، 175 غرام ديال الزبدة، كنديروها فوق البوطه حتى كتذوب ديك الزبدة. كنكونوا مطربين 3 ديال البيضات و75 غرام ديال سنيده، وكنضيفوهم تدريجيا وحنا كنطربوا الزبدة والحامض اللي مذوبه مع التراب، وكنزيدوا قشور ديال الحامضه حتى كتعقد خارج النار. كنزيدوا 3 ديال ورق الجيلاتين تكون مرطبه في الماء، وكنكبوها في ديك السيليكون ديال الورده، كتدخل المجمد حتى كتجمد. كنسقوه فوق الصابلي بالشكلاط ولا ب Nestlé caramel ولا اللي حبيتو.